السلام عليكم ومرحبا بكم حبيباتي اخواتاتي. جيتكم اليوم الكوزينة الكاع direct. بسم الله والصلاة والسلام الكريم والحمد لله، والله يدومها نعمه وعليكم اجمعين. حبيباتي اخواتاتي، اليوم جيتكم وصفه مملحات شابين وواحد البنه ما نحكي لكمش خواتاتي، وغير جربوهم. زعما البارح درت معكم خبز الطاكوس، اليوم خدمت به المملحات وجاو روعه في البنه، يقطروا بالبنه كما يقولوا، غير سكتوا الشيات. درت بصل، كان عندي même pas نص صدر، ربع صدر تاع دجاج خواتاتي، قطعتها كيما هكا ودرت على بصل، خليتها تحمر مليح، قليها قليها مليح خواتاتي، ماشي غير تشوفوه بالخف. ندخلو داك بصل caramélisé مع اللحم ايا، ومن بعد زيدوا les épices، كي زدت الحرور والكركم والسكنجبير والملح، ما تكثروش بزاف، هادو هما، ما تكثريش على روحك خواتاتي، ديروا غير هادو يجيكم من واحد البنه غير سكتوا. قليتهم مليح قد ما تقلى مليح البصل، ها راكم تشوفوا بصل كاع caramélisé، بقى غير اللحم. زدت la crème fraîche، زدت غير شوية، même pas نص كاس تاع crème fraîche ايا، وخلط هكا تحريكه خفيفه، وزدت مغرف تاع فرماج تاع البيدو تاني كيما هكا، ودوك داك الفرماج تاع البيدو غير شم شوية تاع حمان ايا، هو غير في la vapeur ويطلع هكا، يطلق روحه كيما كنتو تشوفوا خواتاتي. ايا ومن بعد تاني زدت شوية تاع fromage râpé، وحده البنه خواتاتي جات غير سكتو ما نحكي لكمش. هيا بعد ما قليت انايا كما كنتو تشوفوا كيما هكا، كنت قاليه تاني زدت عليه fromage râpé، وكنت قاليه البطاطا قطعتها بتيدي ايا، ودرت نسمتها تاني ما تجيكم البنه شابه فيها، ما ديروش غير ملح، درت الفلفل، درت سكنجبير، درت الحرور، درت الكركم، جات واحد البنه فيها غير صرت خواتاتي. برافق هذا الطبق. درت بعد ما طاب كيما هكا، حكمت ديك البطاطا اللي قلت لكم قليتها مع قليتها، بغيتش نطول عليكم الفيديو، وعطرتها درتها les épices، ولا بغيتو تشري les épices واجدين شريهم، les épices تاع البطاطا يعطيكم واحد البنه خواتاتي روعه. انا كملوا لي كانت عندي، كنت مع البطاطا يوميا كاينه حاضره ناضره، les épices تاع البطاطا عارفه خواتاتي شابين بالبزاف، البطاطا يزيدوها بنه روعه. ايا بعد ما قليتها كيما هكا، خلطها مع داك اللحم اللي قليته مع البصل كما كنتو تشوفوا حبيباتي، ونخلوه يبرد على جهة، ونجيبو الخبز طاكوس كما كنتو تشوفوها، ولا déjà راني خدمت هنايا، دوك نوريكم خبز طاكوس اللي خدمته البارح معاكم حبيباتي خواتاتي كما كنتو تشوفوا. وجا واحد الخبز طاكوس جات روعه كيما نقول لكم اخواتاتي، جا واحد الخفاف وجا ورقاق وجات واحد البنه غير سكتوا فيهم. مع خبز الطاكوس خواتاتي، الورقة تاعه طيبته bien خواتاتي، جا غير سكتوا خفيف، جا كي شغل تاع برا وصاي. au lieu قلت لك تضلي تشري وكاع، انا عارفين كاين شحال من انواع تاع الخبز تورتيلا برا، اي بصح انا فضلت نخدمه في البيت تاعي وجا شباب كيفك تاع برا. نتوما احرار، بغيتو تشرو بغيتو تخدموه. هاي خواتاتي انا خدمته البارح واليوم درته للمملحات، جاو خواتاتي ما نحكي لكمش خواتاتي في البنه كيما كنتو تشوفوا كيما هكا. ايا وراني نحشي فيه بداك ديك la pâte تاع الكفتة والبصل والبطاطا. ايا وكيبقى لك هكا حواشي ولا ايا مقصي مقصي على روحك، مقصي وجيبيها مثلث نيشان، ها باغي تخليها الشنياقي هاكا وهاك مقصو. ايا كما كنتو تشوفوا خواتاتي، ان شاء الله يعجبكم الفيديو حبيباتي، واللي دخلت حتى لهنا وصلت حتى لهنا ما تنساش حبيبتي ديري داك ال j'aime وديري تعليق شباب، ان شاء الله في ميزان حسناتكم. هاي كنتو تشوفوني نعمرهم bien، ما يجوش شابين، ما يجوش يجو معمرين، الحشو يجي la farce تجي معمره كتسرو تجي شابه. وكما كنتو تشوفوا كيما هكا راني نمقص بالمقص باه نحاول نعدل المثلث تاعي، راكم تشوفوا حبيباتي، ونلف les côtés تاني نغلق كما كنتو تشوفوا هكا. دوكا دي كاع نكملهم. ها هو والحشو تعرفوا خواتاتي من درت فيه البطاطا جا زاكي غير سكتو خواتاتي، غير سكتو، ما درتش غير الحشو وحده، زدت البطاطا باه يجي زاكي كما قلت لكم خواتاتي. هايا بعد ما كملتهم جبت انا الفرينة، جبت البيض و la chapelure خواتاتي تاني نسموها، ما ديروش la chapelure سامطه لامطه هكا ترمدوا صباحكم فيها، لا ديروا لها الحرور، ديروها الملح، ديروا السكنجبير، ديروا الكركم، وديروا تاني الفلفله الحمراء، تعرفوا كي تجي ما تامنوش عقلكم، ورشه الرشه الرشه تاع الكمون تجي واحد la chapelure خواتاتي غير سكتوا. وانا كانت la chapelure ما عنديش خواتاتي، حكمتها غير حميت شوية خبز مع مازال ما نهيتش، والله مازال ما نهيتش بنتي la chapelure قعدت لي هي التالية، حكمت غير رابيت شوية تاع خبز حميته ايا ورابيته كيما هكا، درته ها هو درت المملحات عدتهم فرينه، ومن بعد نديرهم في البيض ونعاود نفوتهم في ديك la chapelure. المهم عمرهم bien la chapelure في les côtés وكاع، بعد قلت لكم la chapelure راهي منسمه وكاع، كي تقلي كي تاكليها تاني البنه تاع لي برا تاع تجيك croustillant وتجيك بنينه تاني، تجيك البنه فيها روعه حبيباتي خواتاتي. ديروا la chapelure تاعكم، راني نقول لكم نسموا la chapelure تاعكم، ما ديروهاش غير كيما هاك وحدها كيما نقولوا. كيما راكم تشوفوا هاك غادي نفوتهم كاع في الفارينه كيما هكا، ونضغطوا عليهم باه يحكموا كيما راكم تشوفوا كيما هكا. هيا ونديرهم في البيض. درت غير حبه تاع بيض خواتاتي، ودرت فيها زوج مغارف ولا ثلاثة تاع حليب باه تجرى en même temps تاني تقدني، خاطش حبه بيض ما غاديش تقدكم. هيا زيدوا غير زوج مغارف ولا ثلاثة تاع حليب باه تقدكم، و en même temps تاني تجي خفيفة léger، هيا وتتماشى معاكم. ها هما راكم تشوفوا، نكملوهم كاع حبيباتي، نكملهم كاع معاكم. راكم تشوفوا كيما هكا وساهلين، والله ما كاش اسهل من هاد المملحات، والله لا ساهلين ساهلين تاع بصح كاع. غدوه سيدنا رمضان وكاع تكوني لاهية وكاع تبان لك هاد الوصفة ديريها ساهله ماهله، غير سكتوا الشيرات ساهله ماهله. وليداتكم تاني غادي يبغوها والله العظيم، زعما هادي كاع وليداتنا يبغوا، اصلا وليداتنا يبغوا المملحات، هذا ما يبغوا والله العظيم. خاطش حنا ولادنا كبروا على المملحات، ماشي كيما حنا بكري كبرنا على المراقي وعلى هاديك وعلى هاديك، هما مساكين حلو عينيهم مملحات ديك ال croquettes الهامبرغر بيتزات. ان شاء الله ربي يحفظهم. مناسبة ان شاء الله ينجحكم كاع وليداتكم تاع الاختبارات راهم جايين لحد ان شاء الله، ان شاء الله ربي يشرح صدورهم يا ربي. ها يا خواتاتي كيما كنتو تشوفوا كيما هكا ديت المقله تاعي كيما كنتو تشوفوا هكا، والمقله ما تنقصوا له كاع يشبكهم قنطار زيت، ما تقولها بزاف، وما جاهم زيتين وجاك فريسيون غير سكتوا خواتاتي. ها هما اللي خواتاتي دوك نقلبهم معاكم، جاو حميمرين وجاو شابين ما شاء الله. والله قطرة زيت ما فيهمش، ما تزيدوني حرف والله العظيم قطرة زيت ما فيهم. شوفوا تشوفوا la couleur كي شابه مع ديك la chapelure راهي منسمه وكاع واحد البنه، ما تامنوش عقلكم الشيرات. قلت لكم la chapelure نسموها، تعرفوا كي تسمعوا الصوت راهي croustillante ومنسمه تاني بالكمون والفلفله الحمراء والسكنجبير وكاع والحرور الملح، واحد البنه فيهم غير سكتوا خواتاتي. ها هما بعد ما كملتهم قريتهم درتهم يقطروا ودرتها ولا تزيينها ولا بسيط قدامكم، ها ولا شكل النهائي تاعهم، وجاو شابين. ديروهم لوليداتكم ان شاء الله يعجبهم، ان شاء الله يعجبكم هذا الشكل. ديروا كيما هاك والتزيين بقى لكم، بغيتو خلوهم هكا بغيتو زينوهم. ايا والسلام حبيباتي. لا لا ماشي سالم، باغي نبين لكم حبه انا اللي قسمتها. راني نقول لكم شوفوا شوية، شوفوا كي جات مفاره من جهة ومع باللحم وبالبطاطا، تعرفوا جات راه ومع هنا قسمتها. انا كي ندير حاجة فيها الزوج تاعي الاولى يدوق كيقول لي شابه يا صايم نحوش على الدنيا الاخرى. انا كي عجبتها هواية قلت لهم يا صاي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو حبيباتي وسلام.